أيها الإخوة المؤمنون، إن ما نشاهده من تعاقب الفصول في الشتاء والصيف لهو دليل على حكمة الله سبحانه وتعالى، وهذا أيضا مدعاة للتفكر في الكون وأسراره. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وإن ما يصيب بلدنا من موجة البرد القارصة، وقد تصل درجة الحرارة وتقارب من الصفر، هذا الأمر أيها الإخوة هو رسالة لأهل الأرض أن الله سبحانه وتعالى بيده مقاليد السماوات والأرض. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اشتكت النار إلى ربها فقالت يا ربي أكل بعضي بعضا، فأذن الله سبحانه وتعالى أذن لجهنم بنفسين، فأشد ما تجدون من الحر هذا نفس من أنفاسها، وأشد ما تجدون من البرد هذا نفس من أنفاسها. وإن أهل النار ليستغيثون بالله سبحانه وتعالى من حرها، فيرسل الله تعالى لهم ريحا شديدة البرد فتقطع أمعاءهم وتفجع عظامهم، فيستغيثون بالله منها ويرجعون إلى الحر. أيها الإخوة المؤمنون، من رحمة الله سبحانه وتعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا: إن الله سبحانه وتعالى ليلقي سمعه وبصره إلى أهل الأرض والسماء في اليوم شديد الحر، فإذا قال العبد لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم، اللهم أجرني من حر جهنم، قال الله لجهنم: إن عبدي فلانا استجار بي منك أشهدك أني قد أجرته. وإن الله سبحانه وتعالى لا يلقي سمعه وبصره إلى أهل السماء والأرض في اليوم شديد البرد، فإذا قال العبد لا إله إلا الله ما أشد برد هذا اليوم، اللهم أجرني من زمهرير جهنم، قال الله لجهنم: إن عبدي فلانا استجار بي منك أشهدك أني قد أجرته. نسأل الله أن يجيرنا من زمهرير جهنم وحرها. أيها الإخوة المؤمنون، ليست خطبتنا عن الشتاء، وليست خطبتنا عن الفصول، بل وليست خطبتنا عن البرد، وإنما خطبتنا بشكل دقيق عن تأخر المطر. هناك في الكون أشياء ثابتة وأشياء متغيرة، فمن الأشياء الثابتة الشمس ودورانها، ومن الأشياء الثابتة القمر وحركته، ومن الأشياء الثابتة دوران الأرض حول نفسها وحول الشمس، وكل في فلك يسبحون. ومن الأشياء الثابتة أيضا والتي قد يتوهم بها بعض الناس أن كمية الأمطار النازلة على الأرض أيضا ثابتة لا تتغير، ولكنها تختلف من مكان إلى مكان لحكمة الله سبحانه وتعالى، فيكون في بعض المناطق هناك جدب وقحط، وهناك في بعض المناطق
هناك ماء زائد وربما فيضان. فما هي أسباب تأخر نزول المطر؟ وما هو العلاج والحل؟ أيها الإخوة المؤمنون، إن تأخر نزول المطر له سببان اثنان، والسبب الثاني هو سبب وعلاج في نفس الوقت. أما السبب الأول فهو الذنوب والمعاصي. الذنوب والمعاصي أيها الإخوة المؤمنون هي التي تجعل السماء تمسك مطرها، وهي التي تجعل الأرض تهتز تحت أقدام الناس، وهي التي تجعل الأعاصير تنفخ في وجه الناس فتدمر بيوتهم وأرواحهم. ظهر الفساد في البر والبحر. ظهر الفساد في البر والبحر. الفساد هنا الفيضانات والأعاصير والزلازل والقحط. ظهر الفساد في البر والبحر لما؟ قال بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. بعض الذي عملوا. للأسف أيها الإخوة المؤمنون، هناك بعض الناس يعتقد أن الظواهر الكونية من إمساك السماء مطرها أو من الزلازل أو من الأعاصير أو غيرها، يظنها أمور طبيعية وأمور كونية لها أسبابها الظاهرة العلمية، ولا علاقة لها بذنوب الناس، ولا علاقة لها بالمعاصي، ولا علاقة لها بأفعال الناس. ونحن عندنا نصوص شرعية قطعية يقينية تؤكد خلاف ذلك مع احترامنا للعلم. فالظواهر والأسباب العلمية لا تضاد ولا تخالف الحقائق القرآنية. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن البهائم لتلعن ابن آدم إذا أمسكت السماء مطرها، وتقول: هذا بشؤم معصية ابن آدم، هذا بشؤم معصية ابن آدم. والله سبحانه وتعالى يقول: وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. والنبي صلى الله عليه وسلم يؤكد على هذه الحقائق فيقول عليه الصلاة والسلام: إن الحبار، الطيور يعني، إن الحبار لتموت في أوكارها من ظلم الظالم. إن الحبار لتموت في أوكارها من ظلم الظالم. انظروا إلى الظلم الذي وقع ويقع وما زال مستمرا على إخواننا في غزة، لتعلموا أن الله تعالى غاضب على أهل الأرض. هؤلاء الثلة من الناس ما زالت المكينة المدمرة تقضي عليهم وتقضمهم شيئا فشيئا. إنهم يجلسون على الأرض وينامون على الأرض ويلتحفون السماء، لا ناصر لهم إلا الله. وقد ورد في الأثر أن ملكا جبارا بنى له قصرا ذات يوم، قصرا جميلا ضخما، ثم جاءت امرأة عجوز فقيرة فبنت لها كوخا بجنب هذا القصر، كوخ صغير. وذات يوم وبينما الملك يدور حول قصره رأى هذا الكوخ الذي يفسد منظر قصره. قال لمن هذا الكوخ؟ قالوا لامرأة عجوز فقيرة. قال: هدموه.
فهدموا البيت. لماذا؟ لأنه يفسد جمال قصر الملك. فلما رجعت الامرأة العجوز من عملها رأت بيتها مهدما، قالت: من الذي هدم بيتي؟ قالوا: الملك. فرفعت يديها إلى السماء وقالت: يا رب، أنا لم أكن موجودة فأين كنت أنت؟ أنا لم أكن موجودة فأين كنت أنت يا رب؟ فأوحى الله تعالى إلى جبريل أن يقلب القصر على من فيه. الله موجود. إن كان تخلى أهل السماء، إن كان تخلى أهل الأرض عن فلسطين وأهلها، فإن الله تعالى ناصرهم ومؤيدهم، والله ناظر بصير. أيها الإخوة المؤمنون، من منا بلا ذنب؟ كلنا مقصرون في حق الله سبحانه وتعالى، ونحتاج إلى توبة جماعية. انظروا إلى الرشوة، وانظروا إلى الربا، وانظروا إلى أكل أموال الناس بالباطل، وانظروا إلى السحت، وانظروا إلى منع الزكاة. ولا أبعد عن الحقيقة إن قلت أن سبب إمساك السماء مطرها لأن الناس يمنعون الزكاة ويحتالون على منع الزكاة بحيل شتى. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام: وما منعوا زكاة أموالهم إلا حرموا القطر. وما منعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. ولولا البهائم لم يمطروا. لماذا يمنع الناس زكاة أموالهم؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أخرج زكاة ماله كفاه الله شره. اسمعوا إلى هذا الحديث الجميل من فم رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخرج زكاة ماله كفاه الله شره. لماذا يمنع الناس الزكاة والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما نقص مال من صدقة؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله ليربي صدقة أحدكم كما يربي أحدكم فلوه. كما يربي الإنسان حيوانا أجلكم الله يحبه فيقدم له الطعام والشراب بيده، كيف سيصبح هذا الحيوان سمينا معافى؟ إن الله ليربي صدقة أحدكم كما يربي أحدكم فلوه، يعني يعظم الصدقة ويكبر الصدقة حتى تبلغ التمرة كجبل أحد. حتى تبلغ التمرة، يعني واحد يصدق بتمرة يربيها رب العالمين ويربي ثمرتها وأجرها حتى تبلغ مثل جبل أحد حسنات. لماذا أيها الإخوة نمنع الزكاة؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث خطير، يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله كتب على الأغنياء ما يكفي الفقراء. يعني هاي 2.5% اللي طلعها، هاي من 40 واحد اللي طلعها، هذه حصة الفقير، هذه حتى يكتفي الفقير حتى لا يحتاج، وانت تمتع بأموالك متع بها، بس طلع حصة الفقير. إن الله كتب على الأغنياء ما يكفي الفقراء، فإن جاع الفقراء كان حقيقا على الله أن يحاسب أغنياءهم ويكبهم في وجوههم في نار جهنم وبئس المصير. كل إنسان اليوم جائع،
كل إنسان اليوم يرتجف من البرد، كل إنسان ليس عنده غطاء، ليس عنده مدفأة، ليس عنده غاز، كل إنسان الجام مال بيته ما عنده جام مال البيت. إذا سوف نسأل عنه يوم القيامة، وخصوصا الأغنياء، خصوصا من وسع الله عليهم. أيها الإخوة المؤمنون، كلنا أصحاب ذنب كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الشيء الثاني أيها الإخوة المؤمنون المهم في منع الزكاة، إذا منع الزكاة هو سبب من أسباب منع القطر، وكذلك التطفيف في الكيل والميزان. التطفيف في الكيل والميزان أيضا سبب من أسباب منع القطر. يقول سيدنا ابن مسعود رضي الله عنه، يقول إذا بخس المكيال أمسكت السماء مطرها. شوف اللي يتلاعبون حاشاكم بالكيل والميزان. أيها الإخوة، هذا هو السبب الأول من أسباب منع القطر ومنع السماء مطرها. أما السبب الثاني فهو سبب وعلاج وحل أيضا، وهو أن الله سبحانه وتعالى يسوق الخلق إلى بابه، يسوق الخلق إلى محرابه. أن الله سبحانه وتعالى يريد من العباد توبة صادقة، يريد من العباد أن يلتجوا إلى الله، يريد من العباد أن يعبدوه حق عبادته. ومن لنا غير الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة المؤمنون؟ يقول الله سبحانه وتعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. إذن هذه المصائب التي تنزل على الناس قبل عذاب يوم القيامة وهو العذاب الأكبر، هذه العذابات وهذه المصائب إنما تدفع إلى باب الله سبحانه وتعالى، ترجع الناس إلى الله اضطرارا واختيارا، إن كان باختياره وهذا هو المطلوب، وإن لم يكن باختياره فاضطرارا، لأن الناس مضطرون إلى الله سبحانه وتعالى. والصالحون يقولون: لا ينزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. لا ينزل عقاب إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. لهذا لما اهتزت الأرض تحت أهل المدينة في عهد سيدنا عمر، لما اهتزت الأرض في المدينة في عهد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، خاطب سيدنا عمر أهل المدينة فقال: ما هذا يا أهل المدينة؟ لماذا حصل الزلزال؟ والله ما اهتزت الأرض تحت أقدامنا إلا بذنب قد أحدثتموه، ووالله لو تكرر ذلك ما ساكنتكم فيها، لو تكرر ذلك ما ساكنتكم فيها. إذن